السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كريمي. موضوع فيديو اليوم هو تلفاز سامسونج 32 بوصة LED به مشكل سأوصله الآن بالكهرباء. التلفاز فقط يبقى عالق على اللمبة أو الليد الأحمر الأمامي، لا يستجيب لا للريموت ولا للأزرار، يبقى فقط على هذا الوضع. الآن سأقوم بفتحه ونكتشف. تابعوا. هذا هو شكل التلفاز من الداخل. التلفاز يحتوي على بوردة واحدة فقط تجمع جميع مكونات التلفزيون. إذا أول شيء علينا فعله في مثل هذه الأعطال هو التأكد من الجهود، وبالأخص جهد الكنترول أو جهد ستاند بي. إذا أصدقائي تابعوا. الآن سأوصل الكهرباء. هي الآن اللمبة. نأخذ المالتيمتر، نضع سالب المالتيمتر هنا في القطعة الحديدية. إذا كما تلاحظون هذا الدايود، نفحص الجهد. لاحظوا موجود هنا 12 فولت في هذا الدايود، 35 فولت، هنا 105. الجهود تظهر جيدة مستقرة، لا مشكلة فيها. الآن سنفحص جهد ستاند بي أو جهد الذي يغذي كنترول التلفزيون. كما تلاحظون هنا موجودة فلاشة. هذه الفلاشة سوف نفحص الجهد. المفروض أن نجد هنا 3.3 فولت وهو جهد الكنترول. إذا لاحظوا موجودة 3.3 فولت، هي ظاهرة مستقرة بشكل جيد. نفحص الجهود في هذه الملفات هنا لنرى. هذا موجودة 5 فولت، جيد. هذا الملف هنا أيضا 5 فولت. أعتذر، هذا الملف به 1.1 فولت ليس 5 فولت. الدخل يكون 5 فولت وهنا 1.1 فولت. هذا 1.1 فولت فهي لتغذية المعالج بروسيسور. وهنا كما قلنا 5 فولت. لنرى ملف آخر إن كان موجود هنا. إذن لا يوجد، هذا فقط ما يوجد. هذا الاثنان من الملفات. هذا كما قلنا فهو لتغذية المعالج. إذا جهد المعالج أو البروسيسور موجود، جهد الكنترول موجود، التلفاز لا يقلع. إذا موجود هنا مشكل، أعتقد بأنه مشكل سوفتوير. هذا أعتقد بأنه مشكل سوفتوير. ما سوف أقوم به الآن هو إزالة هذه الفلاشة من مكانها، وأقوم بتعبئتها بالفلاش أو السوفتوير المناسب لهذا التلفزيون، ونرى النتيجة. إن شاء الله يكون خير. تابعوا. إذن سأفصل الكهرباء. نضع القليل من الفلاكس. إذن هذه فلاشة التلفاز. إذن سأضعها في سوكيت المبرمجة. سأستعمل المبرمجة RT809F. الآن سأركبها في الحاسوب وأقوم بتعبئة الفلاشة بالسوفتوير المناسب للتلفاز. فتابعوا. إذن سأوصل المبرمجة مع الحاسوب بواسطة كابل USB. أولا سوف نقوم بالبحث عن سوفتوير التلفاز في الانترنت. أنا لقد وجدته في موقع أمواسات على هذا الشكل كما تلاحظون. نقوم بعمل له داونلود.
يعني نضعه في سطح المكتب للحاسوب، نعمل دوسي نسميه مثلا سامسونج. إذا نقوم بحفظه هنا. الآن سنأخذ البرنامج الخاص بالمبرمجة ART 809F. إذا على هذا الشكل نقوم بالضغط على هذه الخاصية هذه. إذا كما تلاحظون البرنامج تعرف على الفلاشة، هذا هو يعني الماركة الخاصة بها، لاحظوا فهي سعتها 8 ميجا بايت. إذا نأخذ الملف الذي قمنا يعني بتحميله من موقع موسات، فهو يعني ملف مضغوط، نقوم بفك الضغط عنه extract here. إذا كما تلاحظون ها هو سعته 8 ميجا بايت. سوف نقوم بإدخاله يعني في الفلاشة على هذا الشكل. نعمل open على هذا الشكل ونختار ملف الفلاشة كما تلاحظون، ومن ثم نضغط على هذه الخاصية هذه، نعمل كليك هنا. الآن يتم يعني مسح الفلاشة يعني كخطوة مبدئية. يقوم البرنامج يعني بعمل لها فورمات. إذا ننتظر قليلا. هيا في الحقيقة لقد أخذ وقت أكثر من المعتاد، لا أعلم لما. على العموم ننتظر. لقد انتهى يا أصدقائي. الآن بدأت عملية يعني تحميل الملف على الفلاشة أو تعبئة الفلاشة بالملف الذي قمنا بتحميله من موقع موسات. إذن هذا هو. لقد انتهى ولكن أعطاني خطأ. لاحظوا write error verification file. خطأ يا أصدقائي في عملية التطابق، يعني في عملية التحقق من تطابق الملفان. الآن لدينا 2 من الملفات أو نسخة ثانية من الملف هذا الذي قمنا بتحميله. لقد قمنا الآن أو البرنامج لقد يعني حمله على الفلاشة أو أدخله في الفلاشة. وهذه العملية الفيريفيكيشن أي يقوم البرنامج بعمل تطابق، هل النسخة التي دخلت في الفلاشة هل هي مطابقة مع هذه النسخة، لأن هذا عبارة عن ملف كما قلنا، ولكن يعني ملف برمجة، يعني بطبيعة الحال به أكواد برمجة. فالبرنامج يقوم بعمل تطابق، يعني يتحقق من هل النسختين مطابقتين، هذه النسخة وهذه النسخة الحالية الآن الموجودة في الفلاشة. فخطأ في عملية التحقق من تطابق النسختين. سوف أعمل إيراز، أمسح الفلاشة وأعيد تعبئتها من جديد لأرى، لأن المفروض أن تكتمل عملية يعني تعبئة الفلاشة، أن تتم يعني كل مراحلها تتم يعني بنجاح. المفروض البرنامج ألا يعطيني أي رسالة خطأ، وهنا أعطانا يعني رسالة خطأ في التحقق من تطابق النسختين. النسخة هذه
والبرنامج يقوم يعني بأخذ نسخة ويدخلها في الفلاشة، وفي الأخير يقوم بعملية يعني التحقق من النسختين هل هما متطابقتين. إن لم يكونوا متطابقتين فهناك يعني خلل بطبيعة الحال. الآن بدأت يعني الآن لقد مسحت الفلاشة بالكامل، عملنا لها فورمات. سوف نعيد يعني إدخال الملف في الفلاشة، نعمل الخاصية كذا، وسوف يقوم ثانيا يعني يعيد فرمطة الفلاشة، لأن هذه العملية يعني يقوم بها البرنامج يعني أوتوماتيكيا. نحن عملنا واحدة يعني بشكل يدوي، والثانية الآن يقوم بها البرنامج يعني بشكل أوتوماتيكي. على العموم سوف ننتظر لحين أن ينتهي ونرى. بصراحة يأخذ وقت هذا تلك المبرمجة الأوزي بي 2010 عندما أقوم يعني بتعبئة فلاشة بها يعني سعتها 8 ميجا، فهي سريعة يعني لا تأخذ وقت مثل هذه، لا أعلم لما. والإشارة هذه المبرمجة RT 809 أنا لا أشتغل بها كثيرا. عملية مسح الفلاشة تأخذ وقت. الآن بدأ يعني بإدخال الملف في الفلاشة. الآن يتم الكتابة على الفلاشة، يتم الكتابة الآن. ننتظر ونرى، إن شاء الله يكون خير. الآن لقد انتهى، ولكن أعطانا نفس رسالة الخطأ يعني verification، يعني في عملية التحقق من تطابق النسختين. على العموم أصدقائي سوف أركب الفلاشة في التلفاز ونجرب لنجرب. إذن سأجرب الآن، سأوصل الكهرباء. بقي الوضع كما هو، ولكن هنا تغير شيء. يعني لاحظوا هذه الأداة الخاصة بالصوت الرقمي هي الآن شغالة، ولكن التلفاز الآن باقي عالق على اللمبة. إذن هذا يعطينا فكرة أصدقائي بأنه هذا مشكل سوفتوير، بالتأكيد مشكل سوفتوير. لاحظوا هذه الأداة لم تكن في الأول يعني تشتغل. أعتقد أصدقائي بأن هذه الفلاشة بها مشكل، هذه بنفسها يعني بها مشكل، كما رأيتم يعني عندما قمنا بتعبئتها بالسوفتوير الخاص بالتلفزيون في الأخير أعطتنا يعني خطأ في عملية التطابق الفيريفيكيشن.
إذن هذا يعطينا فكرة على أن الفلاشة يعني بها خلل. يعني ما سوف أقوم به الآن هو تجريب فلاشة أخرى. سأستعمل فلاشة أخرى أصدقائي تكون يعني بنفس السعة. كما لاحظتم هذه سعتها 8 ميجا بايت. سأستعمل فلاشة، أستعمل هذه حتى هي يعني سعتها 8 ميجا بايت، إلا وأنها يعني من ماركة أو من نوع آخر. سوف أجرب بها. إذن سأركب هذه الفلاشة الثانية جديدة. نأخذ البرنامج. إذن كما تلاحظون لقد تعرف على الفلاشة الثانية الجديدة. هي يعني ماركتها، فهي أيضا 8 ميجا بايت. نعمل اوبن وندخل ملف الفلاش أو سوفت وير التلفاز مجددا. نعمل هذه الخاصية هذه، نضغط عليها. إذا كما تلاحظون يتم الآن مسح الفلاشة كسابقتها. لو لاحظتم أصدقائي واحد المسألة، أن هذه الفلاشة لقد تمت عملية يعني مسحها أو فرمطتها بسرعة عكس الأولى. هذه أول ملاحظة يا أصدقائي انتبهت لها، وأنتم أيضا سوف تنتبهون. الآن يتم يعني التحقق من تطابق الملفان أو الملفان. أرأيتم أصدقائي لقد تمت العملية الآن بنجاح. كل مراحل يعني الكتابة، مسح وكتابة الفلاشة وعملية التحقق، كل هذه المسائل تمت يعني بنجاح. لاحظوا الكتابة الآن سوكسي يعني تمت بنجاح، عكس الفلاشة الأولى. رأيتم يعني الرسالة الخطأ التي أعطتنا. إذا أصدقائي الآن سأقوم بتركيب هذه الفلاشة في التلفاز ونرى إن شاء الله يكون خير. تابعوا. إذا سأزيل هذه الفلاشة. إذا سأركب بدلها هذه. جيد. الآن سأجرب، سأوصل التلفاز بالكهرباء. بسم الله. لاحظوا الآن إضاءة الخلفية الآن شغالة. إذن هذا يدل على أن التلفاز الآن لقد أقلع. سوف نلقي بنظرة. إذن كما رأيتم الآن التلفاز هو لقد اشتغل، وكانت توقعاتي يعني في محلها بالنسبة للفلاشة، فلاشة التلفاز. أعلم أين لقد نسيتها يا أصدقائي. هي بقيت عالقة هنا. إذن هذه الفلاشة أصدقائي كما رأيتم في المبرمجة يعني أعطتنا ذلك الخطأ، وهذا يدل على تلفها أصدقائي. إذن كما رأيتم استبدلنا الفلاشة واشتغل التلفاز يعني بشكل جيد.
الآن نأتي لنهاية الفيديو. أتمنى هذا الفيديو أن يفيدكم ويعجبكم، وإلى الفيديو المقبل، مع السلامة.